اوكي نو جست هات. حلوة بس هذه إيرين جابت لي اياها، كركم وزنجبيل. شايفين؟ صراحة هذه هي اريح شيء في الحياة. في ناس يحسبوها تتركب في الفم على طول، بس هي مو كده. اوريكم طريقتها كيف. اول شيء تسوون انكم تجيبوا مويه مغليه. اول شيء جيبوها لزواجكم اللي شغلوا هذه احسن. شايفين كيف؟ تعبوا كاسه زي كده. خلصتي؟ شايفين كيف؟ ما تكون مغليه مره 100 ده، يعني المفروض انا كنت اسخنها حوالي 70 كده 80. هخففها شويه عشان ما تخرب. نخفف المويه شويتين. اوكي زي كذا. بعدين انت تسوي قفل المويه الله يخليكي، نرمي هذه جوا. اوكي ونستنى كده ابو دقيقه. حقول لكم ليش. بعد ما نحطها كده ابو دقيقه نطلعها، حتكون شويه حاره انتبهوا. شايفين كيف؟ ناخذها كده فيها جهه الفوق، شوف مكتوبين upper and lower. upper و lower. دحين هي مره حاره. ايش حسوي وهي حاره؟ احطها بفمي وحتتشكل على شكل اسناني. اوف حلو. نخليها في الفم شويتين ونرجع لكم. اوكي هذه شكلها بعد ما حطيتها في فمي. شايفين؟ شكلت على شكل اسناني. رجعت حطيتها مرة ثانية في موية مرة حارة، لأن أول مرة حسيتها ما زبطت. بس هذه هي النتيجة خلاص. قبل ما أنام أحطها كده. شايفين؟ وعشان نتأكد من هذا الموضوع نسأل أهم شخص ينزعج من الشخير. موي ما عليك دحين. همسحها ما عليك. ما عليك يا اسمعي دحين. لا هذه هتسبب اثار. ما دحين حسويها. اسمعي. ايش رايك لما البس هذا اشخر ولا ما اشخر؟ لما البسها. لا بس لما ما البسها. اوه ماي جاد سيمفونيه. ومشكله اول ما ينشرع على طول ينام. انا انام بسرعه لا. وهذه ما شاء الله عليها تقعد تراقبني، يعني ما شاء الله تستناني. يعني تقعد تستنيني لما تنامي بسرعه انت كمان. طيب هي قدرات، يعني انا ما اقدر انام بسرعه. هذا انت تقدر انا ما اقدر. انا على الاقل ما اشخر وازعجك.